هذا واقع. انطلقت الاجتماعات التحضيرية لأعمال القمة العربية في البحر الميت غربي عمان، ويناقش مندوب الجامعة العربية الدائمين وكبار المسؤولين يناقشوا مشاريع قرارات مهمة تمهيدا لرفعها لاجتماع وزراء الخارجية التحضيرية للقمة المقرر انعقادها يوم 29 من الشهر الجاري. على الضفاف الغربية لامتداد العاصمة الأردنية عمان ظاهرة طبيعية توصف بالنادرة، إذ يعد النقطة الأكثر انخفاضا عند مستوى سطح البحر وأشد مياه البحار ملوحة. إنه البحر الميت الذي ينتظر التئام القادة العرب عنده لمناقشة قضايا لا تقل وعورة ولا ندرة عنه. للآتي إلى هذه المنطقة أن يلحظ دقة الإجراءات الأمنية وشدتها عبر أكمنة عدة يشرف عليها الحرس الملكي وقبل عشرات الكيلومترات من هذه المنطقة. أما على مستوى الاستعدادات الإعلامية لهذه القمة فقد تم تجهيز موقع إلكتروني عد خصيصا لهذه القمة لتسجيل الوفود الإعلامية الراغبة في تغطيتها، إضافة إلى مركز إعلامي تم تجهيزه باللوجستيات اللازمة للعمل الصحفي والتلفزيوني. هذا فضلا عن مد اليد مباشرة وللمرة الأولى إلى الإعلام الجديد عبر إطلاق منصات رسمية على موقعي التواصل الاجتماعي فيسبوك وتويتر. يعني كان التخطيط منذ البداية لاستيعاب حاجات الصحفيين من كل أنماط الإعلام بعد التطور الكبير اللي حصل في موضوع الإعلام الفضائي والإنترنت. بدأ الإعلام يأخذ أشكال متعددة، ولذلك هذا المركز يلبي كل هذه الاحتياجات، من قاعات التحرير للصحفيين لقاعات المونتاج للإذاعة والتلفزيون للاستوديوهات الخارجية للمحطات الفضائية العربية والأجنبية. أما القضايا التي تتصدر جدول أعمال هذه الدورة على مستوى وزراء الخارجية أو القادة فستكون القضية الفلسطينية التي ستعود للواجهة من جديد حسب ما يرى وزير الدولة الأردني لشؤون الإعلام محمد المومني. تعبير عن قناعة الدول العربية أن القضية المركزية هي القضية الفلسطينية، وتعبير عن قناعة أن غياب الحل العادل والشامل للقضية الفلسطينية هو سبب أساسي لكثير من صراعات الإقليم. نريد التأكيد على الثوابت العربية فيما يختص بالقضية الفلسطينية، بما في ذلك مرجعياتها السياسية المختلفة التي من ضمنها مبادرة السلام العربية. الأمر ذاته بدا مؤكدا حسب ما جاء أيضا على لسان الناطقة باسم الاجتماعات التحضيرية للقمة ريما علاء الدين، التي أكدت على أن القضية الفلسطينية ستكون على رأس جدول أعمال هذه القمة. تصدرت القضية الفلسطينية وهي القضية المركزية للأردن والأمة العربية جمعاء أعمال اجتماع المندوبين الدائمين وكبار المسؤولين. تقول السلطات الأردنية إنها أكملت استعداداتها وأتمت جاهزيتها وصارت على استعداد لاستقبال ضيوفها العرب الذين يتقاطرون ولا يزالون للحضور لمناقشة قضايا العرب الشاغلة. ليبقى كذلك وضع الشعوب العربية منتظرا هذه المرة هل من جديد ستسفر عنه أعمال هذه القمة في دورتها العادية بعدما سئموا الانتظار. أحمد أبو زيد أون لايف، البحر الميت. مشاهدينا للمزيد من المتابعة معنا عبر الهاتف الأستاذ سلطان حطاب عضو المجلس الأردني للإعلام. أستاذ سلطان، بداية مرحبا بك. يعني في الجلسة التحضيرية للقمة العربية تحدث وزير الصناعة والتجارة الأردني عن دور الدعم العربي المشترك، وعلى رأس أولويات هذه القمة العربية هي القضية الفلسطينية. نعم، أعتقد أن ذلك صحيحا، وأن القادة العرب لا يختلفون حول القضية الفلسطينية، وإن اختلفوا في أنهم لم يقدموا جميعا ما يكفي من أجل هذه القضية المزمنة التي لم تجد لها حلا حتى الآن. وأعتقد أن عدم وجود حل للقضية الفلسطينية كان وراء كل الإشكاليات التي حدثت في المنطقة من اضطرابات وعنف وتطرف وخلاف ذلك. أعتقد أن اليمين الإسرائيلي ما زال يمسك بمواقف سلبية تمنع إيجاد حل للقضية الفلسطينية. أعتقد أنهم يلتئموا، والحلقة المركزية ستكون غدا اجتماع وزراء الخارجية العرب. طيب أستاذ سلطان، دور الدعم العربي والتكاتف العربي المشترك في أيضا بجانب القضية الفلسطينية محاربة الإرهاب في الأوطان العربية. نعم، بعتقد أنه الإصرار على أو الإمساك بحل دولتين باعتبار أن الخروج عن حل دولتين هو خط أحمر. أعتقد أن لقاء جلالة الملك عبد الله الثاني مع الرئيس عبد الفتاح السيسي قبل حوالي أسبوع أو أكثر من عقد هذه القمة كان بهدف التأكيد على حل دولتين، بمعنى دولة فلسطينية وعاصمتها في القدس الشرقية هو الأساس لإيجاد حل
للقضيه الفلسطينيه، وهي المحاوله التي استمرت اسرائيل عليها اخيرا في محاوله لإسكان هذا الحل. واعتقد ان الاجتماع العربي سينعقد الان بضغط يعني مستمر باتجاه انتاج حل الدولتين، اذ لا مجال للخروج عن هذا الحل، باعتبار ان الخروج عليه هو خط احمر سيلحق الضرر بالمصالح العربيه وبالامن القومي العربي، وباعتبار ان الحل الاقليمي الذي تطلع عليه اسرائيل لا يقدم اي سلوكيات ايجابيه في هذا المجال. طيب أستاذ سلطان، بالإضافة إلى القضية الفلسطينية التي قلنا أنها ستكون على رأس أولويات القمة العربية، ولكن أتحدث عن الدعم العربي المشترك الذي ربما يفيد على الجانب الآخر في مكافحة الإرهاب في الوطن العربي. اعتقد ان مكافحه الارهاب وهو ملف اساسي من ملفات القمه الان، اعتقد انه يحتاج الى تنسيق اوسع واعمق بين الشخصيات العربيه في سبيل دعم الامن القومي العربي المستهدف والمهدد من الارهاب ومن الفصائل او المنظمات او القوى او الاطراف التي تحت ذلك. وهذا الدفاع عن الامن القومي العربي في مواجهه الارهاب يحتاج الى دعم مالي للدول المقتدره، فمصر تملك جيشا قويا يستطيع بالفعل ان يلعب دور في هذا السياق. وكذلك الاردن والمملكه العربيه السعوديه تستطيع بمقدراتها مع دول الخليج كل هذه الدول الاساسيه، مصر، الاردن، المملكه العربيه السعوديه. أستاذ سلطان حطاب عضو المجلس الأردني للأعلام، أشكرك شكرا جزيلا. بالطبع سنتابع هذه ربما الفعاليات للجلسة العربية أو مؤتمر القمة العربي.